نرحب بكم من داخل خميس مشيط. ركز يا كل الاخوان، كل الاسر. احنا الليلة وين؟ عطارة الحنا، حي حسام. ركز للموقع، عطارة الحنا لجميع المنتجات السودانية. والموقع وين؟ حي حسام. وخاشين جوا بيان بالعمل، نوريكم المنتجات السودانية كلها كيف، والكريمات السودانية كلها، والمرطبات واللوشنات. يا وضح يا دفاع، ركز يا عطارة الحنا. زيد الخطوة. شايفين يا جماعة كل المنتجات السودانية، العسل السوداني، السمسم السوداني، جبنتنا السودانية، كل المنتجات السودانية، التبلي السوداني. شايفين دي الباسطه السودانية وثيابنا السودانية يا جماعة، زي ما شايفين براكم ثياب السودانية. عز نفسك يا ست البيت، يا ام البيت، عزتك من وين؟ يا كل المنتجات السودانية، دي الدكوه السودانية. شايفين محل ما شاء الله، تلك المحلبه السودانية. شايفين يا جماعة؟ انت زوجك صح يا دلكه سودانيه، سمك سوداني، شطه، بن سوداني، كل المنتجات السودانية. تشكيلك حق الحمام. شايفين حاجات ما شاء الله يا جماعة، حلاوتنا السودانية زي ما شايفين براكم. وضح يا جماعة، عطور سودانيه، عطور الصاروخ، محلبيه، سرتيه، كل الحاجات الصح يا جماعة، البلح الصح. شايفين قرمصيص السوداني. ارسك قرب، ارسك قرب، عز نفسك من وين يا عطارة الحنا. وضح يا دفعة، كل المنتجات والكريمات الصح. وضح يا دفعة، بيان بالعمل، كل الكريمات، كريم حس ابو جانيس، بوحلي، كلورايد، استنشرين، صفت بالليمون، صفت بالجزر. شايفين بوحلي، كلورايد، دكتور كلير، كل الكريمات الصح. شايفين كلورايد بزيته، كل المنتجات السودانية والكريمات والصمغ السوداني والعطور السودانية. وضح يا دفعة، كل المنتجات السودانية من داخل حي حسام. الحسام ده وين يا جماعة؟ محل طبعا معروف يا جماعة، كل الحاجات النساء. شايفين قرفة، نبق سوداني، الويكة السودانية، بخورنا السوداني، كل المنتجات وزي ما شايفين كل الكريمات، ابو جانيس، سوفت بالحليب، سوفت بالليمون، اكس 20، كل الصباعات يا جماعة. عز نفسك من داخل حي حسام، عطارة الحنا. شايفين محل ما شاء الله يا جماعة، محل بتاع منتجات كلها سودانية، كل الكريمات المرطبة، اللوشنات، عز ده صح. الناس دي يا جماعة برضه عندهم خلطات عجيبة وعندهم كريمات وحاجات ما شاء الله من داخل حي حسام. وضح يا دفعة، دكتور كلير. شايفين حاجات ما شاء الله، ده كلورايد بزيته. وضح يا دفعة، كلورايد بزيته من داخل حي حسام، وكل المنتجات السودانية. وضح لكم احنا يا جماعة، شايفين العرض الصح، حاجات كله ما شاء الله، اي حاجة سودانيه دارينا تجوا حي حسام يا جماعة، محل معروف ورقمهم في الصفحة وعلى التواصل. شايفين في كل حاجات معروفة، نحن التمساح، كل الحاجات المعطره يا جماعة، معجون سوداني، كمون، قرفه، كل المنتجات السودانية، ودول عطور الصح. ارسك قلب، شيلتك، ده التجهيزات كلها تجي هنا بس. وضح يا دفعه، بيان بالعمل، كل المنتجات السودانية. شايفين يا جماعة، كل اي محتاج يا ست البيت، يا ام البيت، عايزاه تجينا هنا، محلنا معروف يا جماعة، والرقم في الصفحة.